لكم عشاق الرفيسة أو عشاق الأكل المغربي بصفة عامة. جبت لكم اليوم المساخنة ولا أضحية ولا توابل المساخن. اليوم هادو اللي كنقول لهم راس الحانوت كيجيونا على هذا الشكل، كيتكونوا من بزاف ديال الأعشاب. غادي نذكر لكم بعض منهم: كمون الصوفي، زريعة الكرافس، زريعة المعدنوس، طازية، حب رشاد، ود الحلوف، خزامة، سكنجبير، الكبار، نحيت الشيخ، ودنجال، القزبور، طعطلة، قرنجي، الكروية، وزريعة الفجل، الصانوج، زريعة البصلة، فليو، الشنتقورة، الباديانة، زريعة الجرجير، القرنفل، القرفة وسوسبان. كنديرو ايضا طبسة عين الفوة وبزاف ديال الاشياء اخرين، منهم نويويرة، كبابة، سانتير، دار الفلفل. كنقسمو هاد المكونات كاملين وكنديرهم الرفيسة تاعنا. مرحبا بجميع.